حياتنا من سحر وتهريج، ودوما تسلينا. طوبي كتكوت وكوكو والكل يرافقنا. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو ياسين. الغاز والشاطر يعطينا الحل، حكاية فيها عبرة حكمة مثل معلومة وبها ينور العقل. عمو ياسين تعالوا هلموا إلينا انضموا مع عمو ياسين. مساء الخير يا أطفال. مساء الخير. وش راكم؟ لاباس؟ وش راك؟ واسمك؟ دول أصحاب العصيد. راك هايل بهاد اللبسة هادي. وين تسكن؟ في رمضان. في بوروبة، حي بوروبة يا أخي. الله يبارك. شحال في عمرك؟ 6 سنوات. حب عمو يزيد. مام عمو يزيد يحبك. مرحبا بك، مرحبا بك. يا أطفال، كنا استضفنا في الحصة اللي فاتت، كانت بمناسبة اليوم العالمي للطفولة وكذلك بمناسبة اليوم الوطني للكشافة، كنا استضفنا فوج النهضة بمدينة العفرون، كنا كذلك استضفنا فوج الشيخ العلامة البشير الإبراهيمي من مدينة بومدفع اللي شرفونا. واليوم كاين يوم مهم في هذه الفترة هذه، هو اليوم الوطني للفنان. في الجزائر كاين يوم اللي هو يوم 8 جوان، هو اليوم الوطني للفنان. مليح أننا نتوقفوا في هذا اليوم لأنه الثقافة مهمة جدا في هويتنا، في هوية كامل الجزائريين. يا أخي ثقافتنا لازم نعتزوا بها. واسمك أنت يا العروسة؟ صابور ميليسا. ميليسا، شحال في عمرك ميليسا؟ 6 سنين. وين تسكني؟ في برج منايل. برج منايل، خيارنا. كي تروحي تسلمي عليهم كامل؟ اه. قولي لهم عمو يزيد ويسلم عليكم. اه. يا برافو بنتي، برافو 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 برافو. كالمعتاد قبل ما نبداو نطرح عليكم لغز. انتوما واصدقائنا المشاهدين الاطفال اللي راهم يشوفوا فينا يقدروا يشاركوا معنا عبر موقعنا مع عمو يزيد اللي هو عمويزيد.com بهذه الطريقة. إذا حبيت تجاوب على اللغز ما عليك إلا تروح الإنترنت تكتب عمويزيد.com، تضغط على زرار جاوب على اللغز، تملأ الاستمارة. ما تنساش رقمك الهاتفي، بريدك الإلكتروني والجواب على اللغز. حد سعيد. إذا اللغز اليوم يقول: ما هو الشيء الذي يظهر في أول الشهر ويختفي في آخره؟ ما هو الشيء الذي يظهر في أول الشهر ويختفي في آخره؟ إذا نفكروا إلى غاية نهاية الحصة أنتم وأصدقائنا الأطفال اللي راهم يشوفوا فينا باش تعطونا الجواب. يا أخي احنا اليوم كذلك. oui ولدي، واش حبيت تقول؟ اللغز. اللغز لازم تفكر فيه اللغز إلى غاية نهاية الحصة يا أخي. هاي اليوم كذلك في هذه الفترة هذه كاين مناسبة سعيدة ومناسبة جميلة نحبوها كامل، هي شهر رمضان المعظم. شكون اللي يصوم هنا يا أطفال؟ شكون اللي يصوم فيكم؟ أوه كاع شاطرين، كاع تصوموا، كاع تصوموا. كي صمتي لي أول مرة، واسمك بنتي؟ دولاش خديجة. خوك هذا؟ الله يبارك. اختك هذه؟ الله يبارك، الله يبارك. شحال في عمرك؟ 10. 10 سنوات. قولي لي بنتي، نهار اللي صمتي أول مرة واش داروا لك في الدار؟ فرحوا؟ فرحوا بزاف. فرحوا بزاف، ها؟ وانت كنتي فرحانة تاني؟ نعم. يا برافو برافو. شكون تاني اللي كي صام أول مرة أنت؟ واسمك ولدي؟ اسمي نذير. وين تسكن نذير؟ ثنية الحد. الله يبارك، خيار الناس، خيار الناس ولدي. عبالك بلي عمو يزيد قرا في ثنية الحد؟ ايه عن بالي. على بالكم. خلاص تحياتي كاع الناس ثنية الحد اللي انا نلت شهادة البكالوريا في مدينة ثنية الحد اللي نعتز بهم وتوحشتهم ثاني، توحشتكم بزاف. اذا راح نجي نزوركم ان شاء الله في اقرب وقت يا اخي. نعم. نهار اللي صمت اول مرة فرحوا في الدار؟ نعم فرحوا. فرحوا، وانت ثاني كنت فرحان؟ ايه. كان في اي عطشت ولا جعت ولا؟ جعت وعطشت. جعت وعطشت في زوج. شكون تاني؟ شكون اللي صام نهار اللي صام اول مرة؟ نجي لعندك بنتي، واسمك بنتي؟ يارا. يارا، وين تسكني يارا؟ ثنية الحد. ثنية الحد، خيار الناس، الله يبارك بنتي. كان على بالك عمو يزيد تسكن تما؟ نعم. على بالكم، الله يبارك. قولي لي بنتي، نهار اللي صمتي اول مرة فرحوا في الدار؟ نعم. جعتي ولا عطشتي اكثر؟ ما جعتش ما عطشت. Bravo bravo، شاطر، الله يبارك الله يبارك. شكون ثاني نهار اللي صام اول مرة؟ Oui بنتي، واسمك بنتي؟ اسمي مروه. الله يبارك. عمو يزيد. الله يبارك فيك. نهار اللي صمتي اول مرة داركم فرحوا؟ ايه، دارنا فرحوا. وانت تاني فرحتي؟ فرحت عمو يزيد. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. اذا يا اطفال، مليح انه الطفل حقيقة يبدا يصوم بالتدرج، يعني بالعقل بالعقل، تبدا توالف بالعقل حتى يلحقك الفرض يا اخي. اذا شهر رمضان المعظم هو شهر نحبوه كامل يا اخي، تحبوا السهرة وزيارة الاقارب يا اخي. شكون اللي راح للتراويح مع رحتوا؟ رحت للتراويح؟ نعم، رحت للتراويح. طيلة الشهر؟ اي. وانت؟ رحت للتراويح. رحت للتراويح، bravo bravo bravo. شكون ثاني اللي راح للتراويح؟ استنى تشوف. اسمحي لي بنتي، يطول عمرك. وقف تشوف، وقف وليدي، وقف. واسمك؟ فضيل. فضيل، وين تسكن فضيل؟ فليفي. فليفي. قول لي، رحت للتراويح؟ كاع الشهر؟ إيه. عجبك الحال؟ رحت مع باباك؟ الله يبارك الله يبارك. شكون ثاني راح للتراويح؟ Oui بنتي، واسم، وقفي بنتي، وقفي مع عمو ياسين. واسمك؟ حنان سعيدي. وين تسكني؟ بومرداس. خيار الناس خيار الناس. رحتي للتراويح طيلة الشهر مع يماك ولا مع من؟ مع ماما. الله يبارك الله يبارك بنتي، الله يبارك. إذا التراويح ثاني شيء جميل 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 جدا، قادر الأب يصطحب فيه ابنه ولا الأم تصطحب بنتها ولا شيء جميل جدا. يا أخي يا أطفال، ما راكوش تجوعوا بزاف وتعطشوا كي تصوموا شوية؟ إيه، لازم تصبروا لازم تصبروا. هذا هو يعني قوة الإيمان، الإنسان يقدر يتجاوز كل الصعاب. يا أخي عمو يزيد ما دالكم مفاجأة، دالكم مفاجأة، جاب لكم أغنية، أغنية خاصة بهذا الشهر المعظم، هي نقول فيها طل هلال. يا أخي تغنوا معايا كامل أغنية رمضان. طل هلال طل في السماء، رمضان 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 جاء، بالنور والهدى كما المسلمين سعدنا باللقاء، سعدنا باللقاء. رمضان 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 جاء، رمضان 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 جاء، للمسلمين أتى ينادي، رمضان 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 جاء، فيه الهدى خير للعباد، رمضان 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 جاء. فيه مغفرات لمن أراد، رمضان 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 جاء، كل الرحمات وأجر زيادة، رمضان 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 جاء. طل هلال طل في السماء، رمضان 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 جاء، بالنور والهدى كما المسلمين سعدنا باللقاء، سعدنا باللقاء. رمضان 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 جاء، رمضان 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 جاء. وعتق من نار وجنة عدن. رمضان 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 جاء، وبعد كبير للشيطان عني. رمضان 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 جاء، طل هلال طل في السماء. رمضان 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 جاء، بالنور والهدى كان المسلمين، سعدنا باللقاء سعدنا باللقاء. رمضان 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 جاء، رمضان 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 جاء. أجواء جميلة وأنا مع أهلي. رمضان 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 جاء، فبعد صيام نفطر ونصلي. رمضان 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 جاء، طل هلال طل في السماء. رمضان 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 جاء، بالنور والهدى كان المسلمين، سعدنا باللقاء سعدنا باللقاء. رمضان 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 جاء، رمضان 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 جاء. برافو برافو برافو. يلا شكرا شكرا شكرا. عجبتكم الأغنية يا أطفال؟ طل هلال طل في السماء، رمضان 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 جاء. يا أخي بالنور والهدى كامل المسلمين سعدنا باللقاء. يا أخي سعدنا باللقاء. إذا مرحبا، شهر رمضان المعظم إن شاء الله يدخل علينا بالرحمة إن شاء الله يا أطفال. يا أخي واش رأيكم؟ تحبوا ألعاب الخفة؟ نعم. يلا دركا نروحوا مع عمو مراد اللي جانا من مدينة الورود، مدينة البليدة. إذا تفضل عمو مراد. شكرا يا أطفال، شكرا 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 شكرا. إلى فرصة أخرى. شكرا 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 شكرا. يا أطفال، تكلمنا من قبيلة على شهر رمضان المعظم اللي جانا، وغنينا أغنية طلة هلال، وقلنا سعدنا باللقاء، وتمنينا لكامل الأمة الإسلامية والجزائرية، تمنينا لهم رمضان كريم إن شاء الله. ولكن طلبنا من نور الهدى باش تعرفنا، ديرنا تعريف صغير على هذا الشهر المعظم. إذا صفقوا على نور الهدى. مساء الخير يا أطفال، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. اليوم جيت نحكي لكم على شهر رمضان. شهر رمضان هو الشهر التاسع في التقويم الهجري، يأتي بعد شهر شعبان، ويعتبر هذا الشهر مميزا عند المسلمين عن باقي شهور السنة الهجرية، فهو شهر الصوم، يمتنع في أيامه المسلمين عن الطعام والشراب، مع الابتعاد قدر المستطاع عن المحرمات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. كما أن لشهر رمضان مكانة خاصة في تراث وتاريخ المسلمين، لأنهم يؤمنون بأن الوحي نزل فيه، وأول ما نزل من القرآن على النبي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم كان في ليلة القدر من هذا الشهر عام 610 ميلادي، حيث كان الرسول صلى الله عليه وسلم في غار حراء عندما جاءه الروح جبريل الأمين جبريل وقال له: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وكانت هذه هي الآية الأولى التي نزلت من القرآن، والقرآن أنزل من اللوح المحفوظ ليلة القدر جملة واحدة، فوضع في بيت العزة في سماء الدنيا في رمضان، ثم كان جبريل ينزل به مجزأ في الأوامر والنواهي والأسباب، وذلك في 23 سنة. وشكرا. شكرا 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 نور الهدى. إذن شهر رمضان المعظم هو الشهر الذي أنزل فيه القرآن. يا أخي يا أطفال، إذا رمضان كريم لكم الكل الأمة الإسلامية. واش رايكم نروحوا دركا نحكي لكم تحبوا الحكايات؟ يلا، إذا عمو يزيد راح يحكي لكم حكاية النسر الوفي. شكرا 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 يا أطفال. إذا راح نحكي لكم اليوم حكاية النسر الوفي. يا أخي، واحد النهار كان واحد الطفل مع باباه، كانوا في الحقل، عندهم مزرعة، كانوا في الحقل كانوا يخدموا هكذا في أعمال الحقل كامل. ومن بعد فجأة النسر كان يحلق في السماء، ومن بعد حتى شافوا الطفل هذاك، ومن بعد حتى سمعوا يعيط هكذا، يعيط هذاك النسر. ومن بعد كي راح يجري مع باباه شافوه باللي الثعبان التف حوله كامل، دار به الثعبان هذاك الحنش، وكان راح يقتلو. من بعد هذاك الطفل قال باباه: بابا بابا لازم نسلكوه، لازم نسلكوه. اذا راحوا يجروا هكذا وسلكوه من الثعبان هذاك. ومن بعد طار هذاك النسر. ومن بعد ثاني قعدوا يمشوا هكذا في الحقل يعملوا كامل. وغدوه من ذاك كان عندهم يروحوا للسوق باش يبيعوا الغلة ديالهم، واش جناو في الغلة هذيك باش يروحوا غدوه من ذاك للسوق يبيعوه. اذا راحوا عندهم عربه هكذا داروا فيها كاع الخضر تاعهم وراحوا للسوق. وليدو هذاك صباطو مقطع هكذا، باباه قال له: وكان نبيعو مليح في السوق، وكان نبيعو مليح راح نشريك صباط جديد. راحوا للسوق باعوا واش باعوا. بعد كي جاو راجعين صابوا هذاك النسر واقع في فخ تاع العصافير. الطفل هذاك حديقة حمو يزيد. ومن بعد الطفل هذاك قال باباه: بابا بابا لازم نسلكوه، لازم نسلكوه. راحوا كذلك سلكوهم من الفخ هذاك وطار هذاك النسر. ومن بعد كملوا الطريق تاعهم راجعين للبيت، يمشوا يمشوا يمشوا. ومن بعد تعبوا عياو، صابوا واحد الحيط هكذا، واحد الدار قديمة هكذا، قالوا خلاص نقعدوا هنا نرتاحوا شوية. اذا قعدوا وتكاو هكذا في هذيك الدار الداخل، تكاو على الحيط هكذا. والنسر هذا كان الفوق كان يحلق، كان في السماء هكذا، شاف باللي هذاك الحيط وهذيك الدار هشه، يعني قديمة. وقعد يشوف قال انا كيفاش راح نقول لهم باش نخبرهم بلي هذيك الدار قادر هذاك الحيط يطيح عليهم. وقعد يدور كيفاش يدير. بعد هما راقدين هكذا، بعد واش دار؟ راح عض الطفل هذاك من رجله، صباطو كان مقطع، عضو هكذا من صبعه وهرب. بعد ناض بابا هكذا، الطفل هذاك قاعد يعيط اي اي اي، قالوا بابا واش؟ قالوا عضني عضني. راحوا يجروا موراه، قعدوا يجروا موراه هكذا هذاك الناس، من بعد هما يجروا موراه، من بعد شافوا هذيك الدار طاحت هذيك الدار. اذا هذاك النسر هذاك نقذ لهم الحياة نتاعهم بهذه الطريقة هذه. عمو يزيد، تسمى الحكمة اللي نستخلصوها من هذه الحكاية تقول يجب دائما رد الجميل بالمثل. برافو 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 برافو. اذا بوبي عطانا حكمه جميلة جميلة جدا، هو انه الانسان لازم دائما يرد الجميل بالمثل. يا اخي يا اطفال، يلا دركا نروحوا الركن جميل جميل جدا. يا اطفال راح نطرح عليكم سؤال، شكون اللي يساعد، شكون اللي يساعد في الطياب في رمضان؟ شكون اللي يساعد ماماه ولا؟ تساعدي ماماك؟ نعم. كي تساعدي ماماك واش طيبي؟ ما تخلينيش نطيب. واش تخليك ديري؟ تغسلي الماعن برك؟ نعم. وانت يا بنتي؟ تخليني نساعدها. واش ديري كي تساعديها؟ طيبيك شي حاجة ولا برك تنقي الخضرة؟ هذا ما كان؟ نقي غير الخضرة. هذا ما كان. قولي بنتي. انا نساعدها نغسلها الماعن. إيه؟ وزعما كي تقول لي نروح نشري لها زعما كيما الكمون والاخر. OK، تساعدي ماماك تيا. ولكن حبيت برك نوضح شيء. وقفي بنتي، وقفي بنتي. كي تعاوني ماماك واش ديري في رمضان؟ نعاونها نديرو البوراك. ديري البوراك. وانت؟ انا إيه قولي بابا عاوني نعاونو. واش دير كي تعاونو؟ دير البوراك؟ لا لا. نساعدو في الشغل تاع الخدمة. في الشغل تاع الخدمة. هيا برافو برافو. على بالكم اش سقسيتكم، لأنه اليوم أروحي بنتي تعالي قولي لنا. تعالي. ناكل البيض. تاكلي البيض. روحي بنتي، وقفي وقفي معايا، اروحي قولي لي كي تعاوني ماماك واش ديري؟ نغسلها معين. ايه. شللها. ايه. وروح نعمل حفيدة تروح. OK، وتعاونيها كي تحط الطابله وكامل. ايه عمو يزيد. يا برافو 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 برافو. اذا احنا اليوم علاش سقسيتكم، علاش طرحت لكم هذه الاسئلة هذه؟ لانه اليوم رايحين بما اننا في شهر رمضان المعظم، استضفنا نور الهدى واختها احلام باش يديروا لنا طبق تحلية، un dessert، un dessert. وهاد الفقرة هذه برعاية حليب رامي. يلا نشوفوا نور الهدى واحلام واش داروا لنا اليوم. تفضلوا نور الهدى واحلام. مساء الخير يا اطفال. صحة رمضانكم. الله يسلمك، مرحبا بكم. واش راكم لاباس؟ لاباس. اذا اليوم يا اطفال نور الهدى واحلام راح يديروا لنا طبق تحلية، un dessert، un dessert. تحبوا les desserts في رمضان؟ واسمو الطبق هذا نور الهدى؟ flan، تحلية بالحليب. تحلية بالحليب، بحليب واش؟ رامي. بحليب رامي. يلا ابداو ورينا. نقدم لكم المكونات. نسحقوا لتر حليب تاع رامي، وكاس مايزينا، كاس سكر، و5 علب crème dessert، chocolat ولا كراميل الذوق المختار. وللتزيين نسحقوا طبقه تاع كراميل. نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. يلا ساعدي ساعدي اختك، ساعديها. نفرغوا لتر من الحليب. OK. بسم الله. لتر كامل؟ لا؟ نعم. OK، نفرغوا كامل العلبة تاع الحليب في هذا ال récipient. OK يلا. واش نديرو؟ نزيدو، نبداو بالسكر. نذكروا بالمقادير. نديرو سكر، كاس سكر. هذا كاس سكر. يلا نعم. شوفوا مليح يا اطفال، parce que لازم كي تروحوا للدار كامل ديروا هذا ال flan تحلية بالحليب. وكاس مايزينا. كاس مايزينا ثاني كاس. ها نعم. كاس. OK يلا واش نديرو دركا؟ ثم نخلطوهم. نخلطوهم. خلطوهم. OK يلا شحال نخلطوا الوقت ولا؟ شوية برك. شوية برك، 2 3 دقائق هكذا، 4 دقائق. دقيقة هكاك. هادو اطفال هادو على بالك دوك يروحوا للدار يبداو غير يخلطوا تما ويماهم تقول لهم وجد، لا لا مازال شوية، مازال. tata نور الهدى قالت لنا باللي مازال. شحال يخلطوا؟ دقيقتين. دقيقتين مالا، 2 دقائق. يلا من بعد نزيدوا ال crème dessert 5 علب قلنا. 5 علب crème dessert. OK crème dessert chocolat. شوكولا او كراميل، donc مختار الدار يحبوا chocolat. d'accord، اللي يحب شوكولا يدير شوكولا، اللي يحب كراميل يدير كراميل. 5 علب. OK اذا لتر من الحليب رامي، كاس مايزينا، كاس سكر، و5 علب crème dessert. crème dessert caramel ولا شوكولا كما يحبوا. نعم. OK يلا دقيقتين، خلطوا دقيقتين قلت لكم، ومن بعد نديروها فوق نار دافئه. نار دافئه. OK يا اطفال اذا كانت تلاحظوا ما درناش النار اللي فيها النار بالغاز، هذه اللي امانتكم للامان تاعكم يا اطفال، ابتعدوا عن النار، ما لازمش انتم الاطفال تروحوا تشعلوا النار وكامل يا اخي، لازم دائما يكون معكم واحد كبير، تقدروا تساعدوا ماما ولا بابا، ولكن يكون دائما معكم هو اللي شعل النار هو يا اخي، ابتعدوا عن النار. نبقى نخلط فوق هادو، نخلطوها شحال وهي طيب وحنا نخلطو. ما نحوش يدينا. OK ما تنحوش يديكم، دائما هي طيب وانتم تخلطوا. شحال هكذاك يا نور الهدى؟ 5 دقائق 10 دقائق حتى يعني يولي مزيج متجانس. OK حتى يبدا يتغلى شوية. ويبدا يغلى شوية؟ OK donc غير يبدا الغليان تاعو شوية يعني وصلنا ل d'accord. OK على ما نظن 5 دقائق 6 دقائق، بين 5 و10 دقائق تكفي. OK ومن بعد كي يطيب واش نديرو؟ نحطو في كؤوس التقديم. وين نحطو؟ الثلاجة؟ نحطوه في الكيسان تاع التقديم ولا des bols؟ directement ما نديروه في الثلاجة ولا لا؟ لا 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 ما نديروهش في الثلاجة. OK باش ندخلوه. d'accord نديروه في الكيسان قبل. OK يلا قعدوا نخلطوه ومن بعد كي نديروه في الكيسان نحطوه في الثلاجة حتى يجمد هكذا. يولي un flan. يولي un flan. OK من بعد كي يولي un flan انت وجدتيه لنا وريونا كيفاش بعد يكون. كملي انت تخلطي معليش، ورينا انت كيفاش يكون بعد. D'accord من بعد كي يجمد في الثلاجة يكون هكذا هكذا يكون جامد. D'accord ومن بعد كي نجبدوه واش نديرو؟ نزينوه بالكراميل، نديرو طبقه تاع كراميل. OK نزينوه بالكراميل. بسم الله. Voilà باش يجي حلو ويجي. OK d'accord نعاونك. يلا عمو يزيد راح يطيب شوية. Voilà هكذا نعرف شوية ولا ça va؟ هيا لاباس. Voilà هيا très bien. درتي 3 برك، وحده ليا وحده ليك وحده الاحلام، هذا ما كان. هو اصدقائنا والو، لا بوبي لا كتكوت هما يسيوها، هما يسيوها لازم يطيبوها. Très bien اذا bravo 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 يا اطفال. العشية هذه كامل ديروا هاد ال flan بال chocolat باش تقدموه لماما وبابا يا اخي. يلا شكرا. شكرا شكرا. عجبكم هذا الطبق يا اطفال؟ اذا كانت هذه فقرتنا في شهر رمضان برعاية رامي حليب، رامي حليبي قوتي. OK يا اطفال واش رايكم دركا نروحوا للجواب عن اللغز؟ ما هو الشيء الذي يظهر في اول الشهر ويختفي في اخره؟ قولي لي بنتي. هو الهلال. الهلال. وانت؟ الهلال. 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 قعدوا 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 قعدوا. واسمك بنتي؟ يارا. يارا، قولي لنا الجواب. هلال. الهلال. هلال. الهلال ثاني. أسنى تشوف. واسمك بنتي؟ ليديا. واش هو الجواب؟ هلال. الهلال. واش هو الجواب؟ هلال. الهلال. عندك الجواب؟ الهلال. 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 القمر. القمر. تعال تعال. إذن هو القمر، يظهر في أول الشهر ويختفي في آخره، هو القمر. تعال. إذن يا أطفال، احنا في كل جواب عن اللغز نمدوا هدية. أعطيني الهدية تاع. شكرا شكرا شكرا. واسمك ولدي؟ أيمن ميراكشي عبد الله. أمين ميراكشي عبد الله. أيمن ميراكشي عبد الله. أيمن ميراكشي عبد الله. احنا نعيطوا لك أيمن ولا عبد الله؟ أيمن. أيمن. شحال في عمرك؟ 9 سنوات. 9 سنوات، برافو. إذا عمو يزيد يقدم لك هدية، هذه الهدية هي سيدي أغاني مدرستي، كذلك عندك قبعة باش تحميك من أشعة الشمس الضارة، وقصة كذلك، وقصة ينفعوك إن شاء الله في حياتك. تفضل ولدي، برافو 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 برافو. يا أطفال، لحقنا دركا الركن نحبه بزاف، هذا الركن هذا هو تجوا نتوما لعندي تحكوا لي النكت نتاعكم. شكون اللي عنده نكتة جميلة يجي يحكيها لعمو يزيد؟ نكتة نكتة نكتة، قاعدة. شكون اللي عنده نكتة؟ تعال اروح، تعال تفضل. قال لك واحد الخطرة واحد العجوزة بغات تنتحر، راحت فوق واحد السيتينة ولات تنقز تنقز تنقز، فات عليها بوليسي قال لها جدة شاكي ديري؟ قالت له راني باغية ننتحر. قال لها ها روحي فوق الباطمة ونقزي، قالت له ياه راك باغيني نموت. برافو برافو. شكون عنده نكتة؟ شكون اللي عنده نكتة؟ تعالي تعالي بنتي، روحي تعالي. واسمك؟ آية. وين تسكني؟ في ليزيسار. ليزيسار، الله يبارك خير الناس. احكي لنا نكتة تاعك بنتي. كان واحد الراجل كان رايح يشري كبش، من بعدها لقى واحد الكبش رقيق، قال له هذا الكبش رقيق بزاف. ايه؟ من بعد هذاك الكبش الزعف قال له هذا شوف العقلية ما تشوفش la taille. شوف العقلية ما تشوفش la taille. Bravo bravo bravo. يا أطفال، لحقنا دركا الفقرة نحبها بزاف، هي فقرة عيد الميلاد. عندنا عيد ميلاد أيوب 9 سنوات. تعال أيوب، تعال تعال تعال. إذن أصدقائنا يروحوا يجيبوا لنا الكاتو تاع أيوب، وأنا مع أصدقائي نغنوا له عيد ميلادك أحلى عيد. شحال درت من سنة أيوب؟ 9 سنوات؟ 9 سنوات. وين تسكن أيوب؟ ثنية الحد. في ثنية الحد. خيار الناس، خيار الناس أيوب. إذا رح نحتفلوا بعيد ميلادك. يلا عيد ميلادك أحلى عيد. عيد ميلادك أحلى عيد، ربي كتب لك عمر جديد، الله يبارك فيك ويزيد، ونقول لك عيد ميلاد سعيد. الله يبارك فيك ويزيد، ونقول لك عيد ميلاد سعيد. صحة وسعادة وهنا، إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. يا بنين ويا بنات يلا نطير بالونات، نزهى نمرح نغني نفرح ونعيشوا أحلى الأوقات. نزهى نمرح نغني نفرح ونعيشوا أحلى الأوقات. هذه الحلوى لك جبناها وشموعك فيها زرعناها، باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها، باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها. بابا وماما يدعولو واصحابه يباركولو، واجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو، واجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. إذا 9 8 7 6 5 4 3 2 1. يلا أيوب طفي الشمعة. Voilà، bravo bravo bravo. وأنا ما بقى لي هما يقطعوا الكاطو، وأنا ما بقى لي نقول لكم استنونا في الأسبوع المقبل نفس التوقيت على نفس القناة. نحبكم يا أطفال. يلا سلام. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء. لا ننساكم لا تنسونا، أحببناكم أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد. لا ننساكم لا تنسونا، أحببناكم أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد.